ولع النار. ده يا جماعه الانتيريور وول اوف ذا تيمبورال فوسا. عباره عن مين؟ عباره عن العظمه دي بتاعت خدك الحلو ده اللي اسمها زيجوماتيك بون. الزيجوماتيك بون دي يا جماعه ليها تو سيرفيسز. سيرفيس في وشك من قدام اسمه فيشيال سيرفيس، بس كمان في سيرفيس ورا ناحيه التمبورال بون اسمها تمبورال سيرفيس اوف زيجوماتيك بون. وبالتالي دلوقتي اللي يخصك مين فيهم؟ مين اللي عامل anterior wall of the temporal fossa؟ التمبورال سيرفيس اوف زيجوماتيك بون. وبالمناسبه على فكره في هنا خرم متسمي بنفس الاسم، خرم في التمبورال سيرفيس اوف زيجوماتيك بون، يبقى اسمه زيجوماتيكو تمبورال فورامين. اهلا وسهلا. ايه اللي معدي فيه؟ اللي معدي فيه النيرف والفيسلز التي تحمل نفس الاسم، زيجوماتيكو تمبورال نيرف اند فيسلز. ماشي؟ طبعا برضه على فكره مش التمبورال سيرفيس اوف زيجوماتيك بس، لا في كمان. خد بالك الزيجوماتيك دي الزيجوماتيك دي مطلعه بروسيس لفوق للفرونتال. يبقى البروسيس ده اسمه ايه؟ ماده دي اهي فرونتال بروسيس اوف زيجوماتيك. راحت الفرونتال رد عليها ومدت ايديها بفرونتال بروسيس اوف فرونتال بون، قصدي هتطلع زيجوماتيك بروسيس اوف فرونتال. يبقى اذا الانتيريور وول بتاع التمبورال فوس عباره عن التمبورال فوق ايه سيرفيس اوف زيجوماتيك بون، والزيجوماتيك سيرفيس اوف تمبورال، والزيجوماتيك بروسيس اوف فرونتال، والفرونتال بروسيس اوف زيجوماتيك. المنطقه دي اهي طفي نور. فادي الانتيريور اهو عباره عن زيجوماتيك بروسيس اوف ايه فرونت، وجاي من تحت الفرونتال بروسيس اوف زيجوماتيك زائد التمبورال سيرفيس اوف زيجوماتيك. ده الانتيريور. فاضل لك بقى الميديال وول. فين الميديال وول بتاع الموضوع؟ العظم اللي انت شايفه ده. الميديال وول عباره عن 4 عظمات. تقولهم لي انتوا بقى. فرونتال قامت مين؟ تمبورال، بارايتال، جيريتال، وين وفيسكيرال. شايفين الاربع عظمات دول لما اتقابلوا عملوا سوتشر شكله ايه؟ اتش شيب سوتشر. الاتش شيب سوتشر ده يا جماعه الذي يطلق عليه تيريون. التيريون ده في اولها بي كابيتال، في قصدي بي ساين ما بتتقطعش، مش بيتيريون، لا البي ما بتتقطعش، فهو دي اسمها تيريون. عباره عن اتش شيب سوتشر اللي تكون نتيجه تلاقي الاربع عظمات. اهلا وسهلا. استفدنا ايه؟ التيريون ده يا جماعه لو انا جيت بصيت على العظم بتاع السكالب، لو عظم حقيقي بقى السكالب بتاعت ربنا مش البلاستيك دي، تلاقي عظم السكالب تخين تخين تخين، وعند منطقه الاتش شيب سوتشر دي اللي هي التيريوم تلاقي العظم فيري ثين بليتو بون. فيري ثين بليتو بون يعني اقوى ولا اضعف؟ اكيد ده بقت عظمه هايفه قوي. واحد حظه العاسر ياخد خبطه في السايد اوف ذا هيد تيجي في منطقه التيرو
تروح كسره التيريوم. وايه هيحصل ايه؟ التيريوم بقى يا جماعه للاسف جوه السكال، ماشي اوبزيت التيريوم جوه السكال فيسلز اسمها الانتيرور ديفيجن اوف ميدل مننجيال ارتري. وبديهي طبعا اما العظمه دي تتكسر في التيريوم يبقى الميدل مننجيال هيحصل له ايه؟ هيتقطع يا رجاله. وما يتقطع الميدل مننجيال هيحصل ايه هنا؟ هيموريج، هيماتوما ما بين السكالبون والديورا. الديورا اللي هي المننجيس اللي مغطيه البرين. يتقال على الهيماتوما دي بقى ايه؟ ما دام بره الديورا، ما بين الديورا والعصب، يتقال عليها اكسترا ديورال هيموريج. فالحادثه الشهيره اللي هي تروما تو ذا سايد اوف ذا هيد جت في السيم بليد دون اللي هو الاتش شيب جانكشن اللي اسمها التينيون. حصل جوه السكال نزيف من الميدل مننجيال فيسلز، عمل لك اشهر حادثه تعمل اكسترا ديورال هيماتوما. الجراح طبعا لازم يعمل ايه؟ لازم يفتح بانسجن على التيريوم عشان يفتح العظم ويفضي الهيماتوم، والا العيان لو اتساب طبعا هيموت. تجيب ازاي بقى التيريوم ده؟ التيريوم دي السيرفس بتاعها اللي هيفتح عليه الانسجن الجراح اسمها ايه دي؟ زيجوماتيك ارش. زيجوماتيك ارش. النقطة اللي في النص بالظبط بتاعها ميد بوينت اوف زيجوماتيك، ويطلع فوق 4 سم، ف 4 سنتيمتر above the mid zygomatic point. والسوتشر ده اللي ما بين الفرونتا والزيجوماتيك اللي اسمه فرونتو زيجوماتيك سوتشر، خد 4 سم وراه، 4 سم behind the فرونتو زيجوماتيك سوتشر. يتقابل 4 سم مع الميد زيجوماتيك بوينت، تبقى دي التيريون تعمل عليها الانسجن بتاعك وتفتح السكال وتفضي الهيماتوما قبل ما العيان يموت. منطقه التيريون دي مهمه جدا جدا جدا. على فكره بقى منطقه التيريون دي ذكرى لايه؟ اما اتولدت كانت السكال كلها عظم كده ولا كان فيها اجزاء ممبرين؟ هنا يا جماعه المنطقه دي كانت ممبرين، وبيطلق على المنطقه دي اول لما بتتولد والممبرين اللي هنا دون اسفينويد فونتانيل. اسفينويد فونتانيل. على فكره بالمناسبه في واحده زيها ورا. واحده زيها ورا فين؟ بيتولد الطفل برضه عنده الحته دي كلها ممبرين. تلاقي مين؟ برايت اوكسيميتال مع الماستويد برضه في تيبل الحته دي. عشان نحكي الماستويد سموها ماستويد فونتانيل. ماشي؟ في اول المنطقه دي تلاقي البرايتال مع الاوكسيميتال مع الماستويد تعمل لك الماستويد فونتانيل، واللي قدام دي اللي هي منطقه التيرون تعمل لك السفينويدال فونتانيل. ده بعد ما بتتولد، بس بعد كده هون بعدة شهور لسنه سنه ونص تبص تلاقي كل ده قفل وبقى خلاص السكال كلها عظم ومفيش لا ممبرينز ولا حاجه خالص. دايما بالنسبه للسبيشال فيتشرز بتاعت هذه الفوسه اسمها التمبرال. اتفقنا يا جماعه الانتيريور بتاعها ايه؟ temporal surface of zygomatic مع الفرونتال process of zygomatic والzygomatic process of front. الفوسه دي من تحت محدوده بمين؟ zygomatic arch فوق superior temporal line، والميديان وول بتاعها الفور بونز اللي عاملين لك الاتش شيب سوتشر اللي اسمه التيريوم اللي هو ذكرى
للسفينويدال فونتانيل، وعنده الحادثه الشهيره بتاعت الميدل مينينجيال هيموريدج. نيجي بعد كده للفوسه اللي تحتيه. مين بقى الفوسه اللي تحتيه؟ اللي تحت التمبرال، يبقى اسمها ايه؟ انفراتمبرال فوسا. الانفراتمبرال فوسا دي طبعا اللاترال وول بتاعها برضه هنا. مين اللاترال وول بتاعها؟ الجزء ده من المندل. المندل على فكره ليه بادي وليه ريمس، فاللاترال وول بتاعك از ريمس اوف ذا مندل. عشان اشوف بقيه الانفراتمبرال فوسا لازم اكسر المندبل واشيله. نشيله بقى يطلع لك الانفراتمبرال فوسا دي. دي صورة حقيقية في منتهى الجمال، وكسر لك فيها الارش اللي اسمه الارش. طبعا ده انا خلاص كسرته، اللي اسمه الزيجوماتيك ارش. وقلت لك في السبيس الجي بي التمبورال بتبقى كونتينوس مع الانفراتمبورال. هي دي الانفراتمبورال فوس. اللاترال وول شلته ورميته اللي هو ريمس اوف. ميديا ليه بقى في الاخ ده؟ فاكرين ليسينويد بون؟ قلنا انها شبه مين؟ باتر فلاي. ماشي؟ الباتر فلاي ليها جناحين، جريتر وينج اللي احنا كنا شايفينه، وفي لسه ما شفناهوش الليسر وينج. الفراشه ليها رجلين ولا ملهاش رجلين؟ ليها رجلين. دي الرجلين على فكره بتاعتها عباره عن بروسيس اسمه تريجويد بروسيس. التريجويد بروسيس ده هناخده بالتفصيل ان شاء الله في المحاضره الجايه، واحنا بناخد النورما بيزالس اكسترن. بس مبدئيا كده التريجويد بروسيس ده بيتكون من لاترال تريجويد بليد، وده اللي احنا شايفينه، وبقيه الشغل بقى مالناش دعوه بيه، هناخده بكره. فيبقى الميديا الوول بتاعك عباره عن لاترال تريجويد بليد. ماشي؟ السوبير وول ايه ده؟ على فكره دي منطقه الجريتر وينج اوف سفينويد. الجريتر وينج اوف سفينويد يا جماعه ليها جزء انتوا كنتوا شايفينه في التمبورال فوسا. ده بقى الجزء اللي دخل في الانفراتمبورال فوسا تبع الجريتر وينج برضه. ده ماشي بالطول ولا بالعرض؟ ده الجريتر وينج اوف سفينويد. اللي موجود في مين؟ في التمبورال. نزل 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 راح داخل لجوه بالعرض. الجزء ده هو ده السوبيرو باوندري اوف انفراتمبورال فوسا. اسمه ايه يعني؟ ده الانفراتمبورال سيرفيس اوف ذا جريتر وينج اوف السفينويد. لان هو الجريتر وينج ليه تمبورال سيرفيس في التمبورال فوسا، ولو جزء راح داخل بالعرض هنا هو اسمه انفراتمبورال سيرفيس اوف ذا جريتر وينج اوف السفينويد. الانفراتمبورال فوسا من قدام ايه اللي يحبها؟ ايه دي ام اسنان دي؟ الالف العظمه اسمها posterior surface of maxilla. anteriorly posterior surface of maxilla. يبقى انت عندك lateral wall شايلينه من medial wall lateral surface of lateral pterygoid blade. superiorly infratemporal surface of greater wing of sphenoid. anteriorly almost stand here posterior surface of maxilla. posteriorly وراك فين؟ posteriorly انت محدود بالبروسيس الجامد قوي ده اللي هو مكسور ده ستايلر اللي اسمه ستايلويد بروسيس.
عايزين تشوفوا الانفرا تمبرال فوسا احلى، خد دي. ده منظر من تحت. انا قالب السكال، قلبتها تماما زي ما انا ماسكها كده، والماندبل فيها، ورحت واخد لك صوره من تحت كده للانفرا تمبرال فوسا. فطلع لك مين؟ دي الانفرا تمبرال فوسا. ده اللاترال وول بتاعك اللي هو مين؟ الماندبل. وده الميديال وول بتاعك اللي هو اللاترال تريجويد بليت. وده ام سوكت اللي فيها اسنان من قدام، ماجزيلا اللي هي البوستيريور سيرفس ماجزيلا. من ورا الستايل بروسيس مكسور، هنا في ستايل بروسيس. وسوبيرلي اللي هي العظمه اللي فوق دي الانفرا تمبورال سيرفيس اوف ذا جريتر وينج اوف اسفنج. ماشي. الانفرا تمبورال فوسا دي متصله بحاجه؟ في اي حاجه متصله بيها؟ الانفرا تمبورال فوسا دي كلها مسالك داخله على 100,000 حته، داخله على 100,000 حته في السكالب. فيبقى كونكشن اوف ذا انفرا تمبورال فوسا. الانفرا تمبورال فوسا دي بقى يا جماعه ايه الكوميونيكيشن بتاعتها؟ متصله بايه؟ طبعا في حاجه سهله انت اوريدي عارفينها. الانفرا تمبورال متصله بالتمبورال عن طريق ايه؟ السبيس اللي دي بلا الزيجوماتيك ارش. وايه تاني؟ شايفين الخرم ده يا جماعه؟ ده خرم في السكالب، او اكشولي هم خرمين. خرم اسمه فورامين اوفال وفورامين سباينوزا. الفورامين اوفال والسباينوزا ده لو تحط فيه دبوس او حاجه تلاقي نفسك جوه السكالب، تلاقي نفسك جوه الميدل كرينيال فوسا. ميدل كرينيال فوسا. لان يا جماعه السكالب من جوه الكرينيال كافيتي عباره عن 3 فوسا. فوسا انتيرو اسمها انتيرو كيريال فوسا، وفوسا بوستيرو اسمها بوستيرو كيريال فوسا، وفوسا في النص اسمها ميدل. الفورامين سباينوزا والأوفال دول يؤدوا الى الميدل كرينيال فوسا. بصوا يا جماعه الانفرا تمبورال فوسا متصله بالتريجو مالاتاي فوسا عن طريق مين؟ بالمناسبه التريجو مالاتاي فوسا دي السبيس الصغير قوي ده اللي انا حاطط فيه البوينت ده اسمه تريجو مالاتاي. ودي الانفرا تمبورال فوسا. ايه بقى اللي بيوصل الانفرا تمبورال فوسا بالتريجو مالاتاي فوسا؟ هذا الفيشر اللي سميه انت بقى فيشر ما بين اللاترال تريجويد بليت، مش ده اللاترال تريجويد بليت والعظمه دي اللي هي الماكسيلا. فيشر ما بين التريجويد والماكسيلا يبقى اسمه الفيشر ده تريجو ماكسيلاري. تريجو ماكسيلاري فيشر. كمان يا جماعه الانفرا تمبورال فوسا اللي قدامنا دي تحط البوينتر بتاعك هنا تلاقي نفسك خرجت فين؟ تلاقي نفسك على فكره ده اسمه انفيرور اوربيتال فيشر. انفيرور اوربيتال فيشر لو دخلت فيه هنا هون حد فيه معاك قلم صغير او قلم رفيع، حتى اسمه انفيرور اوربيتال. شايفين يا جماعه القلم شايفينه منين؟ هو من الانفرا تمبورال فوسا. حطيته في الانفيرور اوربيتال فيشر. لقيته في القلم الثاني فين؟ جوه الاوربت. فالانفرا تمبورال فوسا متصله بالاوربت من خلال الانفيرور اوربيتال فيشر. متصله بالتريجو مالاتاي فوسا ثرو ذا تريجو ماكسيلاري فيشر. ومتصله بالميدل كرينيال فوسا عن طريق الفورامين اوفال وسباينوزا. ومتصله بالتمبورال عن طريق السبيس دي 2
زيجوماتيك ارش. ويبقى دي البونز فورمينج النورما لاتراليس. نراجعهم كده بسرعه. والفوسي والفيتشرز بتاعتها. مراجعه كده سريعه بقى للايه؟ للنورما لاتراليس. البونز فورمينج اس فرونتال نيسل اكسيلر مانديبولار زيجوماتيك تمبرال إيريتر وينج اوف سفينويد بارايت تمبرال اوكسيد. ده البون فورم. الفيتشرز بتاعتها ايه؟ الفيتشرز بتاعتها اول حاجه في عندنا اللاين سوبيريور انفيرور تمبرال لاين. وبعد كده هو نخش على الارش ده اللي اسمه زيجوماتيك ارش. اللي الروت بتاعه يعمل ايه؟ ب. ده الزيجوماتيك ارش. بيلو ذا روت اوف زيجوماتيك ارش في الخرم اللي اسمه اكسترنال وديتري. اكسترنال وديتري مينز. بوستيرلي في المثلث اللي اسمه سوبرا ميتا تراينجل. ثم الحلمه ماستويد بارت اوف تيمبر. ثم الستايرويد بارت اوف تيمبر. والجزء ده اسمه ايه؟ تمبانيك بليت. تمبانيك بليت او تمبانيك بارت اوف تيمبر. وعندنا بقى بعد الكلام ده هو كله الفوسي التمبرال فوسا. وعرفنا الباوندري بتاعتها. واهم حاجه في الميديان وول في الاتش شيب جانكشن اسمها تيريون. تيريون البي ما تطيرش. وتحتها في مين؟ الانفراتيمبرال فوسا. وعرفنا الباوندري بتاعتها. وبعد كده في عندنا التريجو بلاتاين فوسا ماشي، اللي متصله بالانفراتيمبرال عن طريق التريجو ماكسيلاري فيشر. ويبقى دي النورما لاتراليس.